السلام عليكم، أهلا بكم على قناتنا. جريمة قتل بشعة تشهدها ولاية عنابة اليوم. إليكم التفاصيل. أعزائنا المشاهدين، قبل البداية ادعمونا بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بقناتنا ليصلكم كل جديد أخبار ولايات الجزائر ولاية بولاية. إذا اهتزت اليوم ولاية عنابة على وقع جريمة بشعة ومروعة، وجرت وقائع هذه الجريمة بالساحل الغربي لزالمو بعنابة، حيث دخل مجهولون شقة بعمارة مقابلة لابتدائية علال أحمد بحي 400 مسكن، وذبحوا 3 أفراد طفلين، أحدهم تلميذ يتمدرس في السنة الرابعة ابتدائية، وجدتهم الأستاذة المتقاعدة. وللأسف توفي طفل صغير وجدته هي أستاذة متقاعدة، بينما الطفل الآخر في حالة حرجة. وحسب ما هو متداول، فإن أم الأطفال تعمل كموظفة في البلدية ولم تكن موجودة بالمنزل وقت وقوع الجريمة. أما من جهة أخرى، فقد تدخلت مصالح الحماية المدنية ونقلت الضحايا إلى مصلحة حفظ الجثث بالمستشفى المحلي، وقد تدخلت المصالح الأمنية أيضا وفتحت تحقيقا لمعرفة الملابسات الحقيقية وراء هذه الجريمة الشنعاء التي اهتز على إثرها الشارع المحلي في ولاية عنابة.